صار هوا كلش قوي. طبعا كانت صافية، هسه صار الهوا فد نوب قوي. إن شاء الله خير، والخير من ما اختار الله. يا الله يا الله، خير خير البركة، خير البركة يا الله. برد ورياح ومطر تكتك على الشمسية. يا سبحان الله، شلون كان جو حلو يخبر، كان جو حلو يخبر زختها. يلا خير خير ان شاء الله. احنا نكيف على المطر حتى السمكة تطلع. يا الله يا الله يا الله، خير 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 وبركة، خير وبركة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، كله رحمة من العالمين. العراق ما بي مي، الله مطرها 3 ايام. ان شاء الله خير، يرجع المي للعراق ويصير العراق بخير. هاي كلها فرحة، فرحة للمزارعين والفلاحين. جاكم الخير ان شاء الله، جاكم الخير. سبحان الله، طلعت الشمس. سبحان الله، راحت الشمس. سبحانك ربي، تجي غيوم سوداء تظلمها للمكان، تروح تمطر، تروح تطلع الشمس. بس طلعت الشمس، غابت الشمس. والله زختها زخة من هاي الزينة، كأنها ما راح تبطل اليوم. زخة من هاي التوب قلوب. يا رب سترك، يا ما شاء الله يا ما شاء الله، غرقنا غرقنا. طبعا من الساعة 10:45 لحد ما قالت ب3:30 العصر، زخة من هاي الزينة، يعني جرة متواصلة من الساعة 10:45 تقريبا لحد ما صارت ب3:30، هي بس زخة كاملة. هسه صارت ب3:45 تقريبا، هي 3:45 وقف المطر. إن شاء الله خير، والخير من ما اختار الله. الحمد لله والشكر. يصبر يحصل، ما تصبر كل شيء ما تحصل، اصبر تحصل. هاي السنارة توقف. هاي العجينة هي نفسها اللي ناشرها أم العلف الطايب، الشكل تصير. طبعا من وقف المطر يلا صار الصيد. من كان المطر كل شي ما افتهم، كل شي ما افتهم من الطوافات. وقف المطر والحمد لله والشكر، الله رزقني اثنين وهسه بعدنا قاعدين، والخير من ما اختار الله. الله العظيم الكريم. الله الحمد لله والشكر. هاي أول وحدة. الحمد لله والشكر. الله العظيم الكريم. يا قوي يا الله. الله ارحم الراحمين. يا جامدة جامدة. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب لك الحمد ولك الشكر. راحت فدوى لكم. طبعا نسيت اشيل الشمسية، والشمسية ضايقتني. لو مو الشمسية انا مطلعها، بس الشمسية ضايقتني. الله عظيم كريم. الله الله. الحمد لله والشكر. ربي عوضني، عوضني رب العالمين. الله عظيم كريم. تعزيله يا الله. الله الحمد لله والشكر. مال تعزيله الحمد لله والشكر. هذا صيدي أنا اليوم 4، روحت وحدة. لأني صيد أخويا محمد أبو أموري. أنا ما أحكي لكم ايش صار بينا. دماء ايش صار بينا. يستاهل ابو علي. شوف انا ايش صاير فيه. مال الحداد. مال الحداد طيب بعد طيب. يا يابا. هاي معاناة الصياد. ما يفيد وياه لا مطر لا برد لا رياح لا حر لا رطوبة لا ضغط. المهم بس يطلع يشوف المي. تحياتي لكل متابعين الصياد امير الشمال. لا تنسون اللايك والاشتراك وجزاكم الله خير.